نحكيو شوية على البداية نتاعك مع الانتر. اول تونسي ظهر لعب في فريق كبير في الكالتشو كان تيجاني بلايد. والله معناتها بديت كنت صغير، انا déjà كنت في الباري اف سي كي كنت صغير، ومشيت à l'âge de 15 ans et demi مشيت في ال centre de formation غادي، ومعناتها au bout de 6 mois لقيت روحي معناتها نترينا مع ال seniors. وقتها هو مانشيني l'entraîneur. عملنا match amical معناتها deuxième équipe ضد première équipe، وعملت ماتش باهي على الاخر. وقتها فما جوارات حتى نتاع ال seniors قالوا جوارات عنده qualité برشا، شافوا حتى مع l'entraîneur وطلعت senior. ومن بعد 8 mois معناتها من باري اف سي، ومن بعد 8 mois لقيت روحي لعبت ماتش في الانتر، ومن بعد بقيت معناتها pendant 2 ans et demi نترينا مع ال seniors. J'ai pas eu beaucoup de temps de jeu خاطر وقتها il y avait une très très grosse équipe، معناتها وقتها برشا جوارات. اول مرة نتفكرك دخلت بلاصة ادريانو ظهر لي. لا، فيري وقتها، اما وقتها il y avait vraiment une grande équipe نتاع الانتر، c'était difficile معناتها. وحتى la deuxième année كي بقيت معناتها نترينا معاهم، هما حبوا يعطوا يسالفوني prêt، انا حبيت نقعد، قعدت. وقتها j'aurais dû aller en prêt خاطر برشا جوارات جاو، comme معناتها فيغو وقتها جا، من بعد باتريك فييرا جا كاور، و la concurrence كبيرة برشا. وكي واحد كي يبدا صغير حتى كان عنده qualité، من بعد صعيب ياسر كي معناتها pour sortir pro، pour avoir du temps de jeu. Donc جوارات كبار جاو على هذاك ما تعودتش التجربة شويه. Voilà، معناتها bon بقيت نترانا وتعلمت برشا معناتها برجوليه، اما pour prendre du temps de jeu avec ce type de joueurs، معناتها وقتها il y avait des grands joueurs اللي هما قعدوا على البنك و même pas convoqués، معناتها des joueurs كيما سولاري، كيما ريكوبا، وقتها ils étaient même pas convoqués و ils jouaient même pas معناتها la deuxième saison. معناتها pour un jeune joueur c'était difficile. Les stars اللي كنت تسمي فيهم هذم الكل، شكون اقرب واحد كان ليك انت؟ والله كنت مع مارتينز وبافيمي مارتينز وقتها، خاطر هو il était au centre de formation، c'était lui qui وقتها ما عنديش permis ويجي يهزني للدار ويجي يهزني l'entraînement. وجوليو سيزار كي وقتها هو كان gardien، حتى هو j'avais une bonne relation avec lui. وادريانو معناتها ساعات ماك تعرف il m'a déjà invité، il m'a invité à la maison، je suis parti حتى son anniversaire. C'était un groupe، voilà، كان هما ils étaient des stars mais ils étaient tous gentils و tous معناتها ils aidaient les jeunes. مازلتوا en contact ولا ما عادش؟ مع مارتين ça y est، مازلت en contact، اي مازلت en contact في les réseaux sociaux. ومارتين ساكاو خاطر c'était lui vraiment le plus proche، معناتها كل يوم كنت معاه quasiment. تعرف الوضعية نتاع ادريانو توا؟ اي، معناتها العالم الكل يعرف كاو، معناتها il a eu des hauts et des bas. هو وقتها je crois que c'était معناتها هو كي son père il est mort، وهذاك علاش هو تبدل شوية معناتها حتى في الجو نتاعو، هذاك علاش. فهمت. باهي، لعبت في برشا جمعيات تيجاني، علاش ما تطولش ديما ال expérience نتاعك؟ ديما تقعد معك 6 شهور، عام maximum، وبعد تبدل. لا، انا كنت في سلافيا براغ déjà، قعدت 4 سنين في سلافيا براغ، قعدت عامين في المانيا. وماك تعرف معناتها في الكورة ساعات تلقى معناتها tu fais pas partie des plans de l'entraîneur. مشيت لول سيتي، قعدت 6 mois خاطر بريمير ليج ولا شامبيونشيب؟ في تشامبيونشيب. وقتها ما تلعب تلوع في بريمير ليج، وقتها c'était une grosse équipe و j'avais un très beau contrat، j'ai saisi l'opportunité و voilà. معناتها le style نتاع الشامبيونشيب و surtout نتاع الول سيتي وقتها كي مشيت c'était pas le style de jeu نتاعي. يلعبوا برشا معناتها ال deuxième balle و les défenseurs يتعيشوا الكوره. Donc au bout de 6 mois معناتها ما لقيتش، ما كنتش مرتاح في ال football نتاع الشامبيونشيب اللي هو صعيب برشا، مش صعيب معناتها على ال niveau، مع c'est pas le même style de jeu اللي نتاعي، donc معناتها خرجت. علاش خرجت من ال club؟ وقتها من ال club j'ai passé une très belle première saison وخرجت من ال club. معناتها لعب انا j'ai fait une blessure وقتها. من بعد première saison on a fait la préparation، même pas début de saison عملت pubalgie. ومن بعد كي رجعت من pubalgie لقيت روحي معناتها برشا مشاكل و j'ai passé une très très grande période وانا معناتها j'ai pas été payé الساليرات. وقت الجوارات الكل مخلصين وانا وناطر قعدنا هكا معناتها. وقتها انا وناطر وميكاري on n'avait pas de salaire. ما نعرفش علاش، ما نعرفش علاش. معناتها si je me rappelle bien il y avait une grève، le président معناتها من اليوم الغدوه يجي يقول معناتها انا وناطر c'est nous qu'on a fait la grève. C'était pas nous. معناتها جينا باش نلعبوا match l'Étoile، جينا le vendredi وال match samedi، يجي dirigeant يقول لك يمشي مع l'espoir. معناتها اليوم الغد ما تعرفش ايش قاعد يصير. مشينا مع l'espoir و voilà، حطيت في قلبي. ومن بعد un mois il y a eu beaucoup de joueurs blessés وقتها، si je me rappelle match قفصه. Le Club Africain, ils étaient dans vraiment معناتها في وضعية خايبة برشا. تخسر ماتش معناتها قفصه تلقى روحك تلعب على تيوح. وقتها on avait match جابس لبرا، والحمد لله يا ربي معناتها دخلت 20 minutes، كنا خاسرين 1-0، ماركيت وربحنا 2-1 وقتها في الماتش ولقينا رواحنا 5. معناتها c'est ça qui معناتها qui m'a fait revenir dans le jeu. و après هكا معناتها après j'ai pas eu de retour du président. Il m'a demandé de prolonger le contrat. قلت له OK, je peux prolonger sans aucun problème. اما لازم نشوفوا وضعيه، ما كنتش خالص 9 mois. On trouve un terrain d'entente اللي يساعدك انت اللي يساعدني انا. Il a pas voulu trouver terrain d'entente، خرجت على روحي. وخرجت تسالي فلوس ال club؟ أه، وقتها هي نسال فلوس ال club هي. وتوا كي رجعتوا تفضلت الامور؟ اي، تفضلت الامور. Il y avait un dirigeant يوسف العلمي اللي كنت معاه. J'avais de très bonnes relations avec lui. C'est quelqu'un de très bien. معناتها عنده كلمة. Ça, c'est le plus important. On a trouvé un terrain d'entente اللي ساعد ال club اللي ساعدني أنا. و voilà كاو رجعت والحمد لله. وشنو هي علاقتك توا بسليم الرياحي؟ ما عندي حتى علاقة توا مع سليم الرياحي. معناتها خرج من ال club وانا رجعت لل club. فهمت. كي مشيت لل CSS علاش ما نجحتش برشا l'expérience في ال CSS؟ انا ساعات معناتها مع السي لطفي عبد الناظر ساعات contrat معناتها نقولوا باهي معناتها، وجاء معناتها رئيس اخر avec une politique، قال لك les contrats هذوما ما يساعدونيش. Au bout de 6 mois تفاهمنا في، وانا معناتها بصراحة حتى la ville صفاقس ما نجمتهاش برشا، و voilà معناتها لقينا terrain d'entente مع سي المنصف خماخم وخرجت. فهمت. باهي تيجاني، بطولة 2015 شنو اللي قعد لك منها هكا des souvenirs؟ والله عندي des bons souvenirs. Bon، اول عام ربحنا البطولة. Ça faisait longtemps le Club Africain ما ربحش البطولة. Cette année-là, il y avait beaucoup d'attentes sur le groupe. On avait une très très bonne équipe. Voilà, j'ai que des beaux souvenirs. Il y avait beaucoup de matchs. معناتها صعاب. كبيرة زاد. الحمد لله، معناتها c'est خدمة نتاع groupe، خدمة نتاع إدارة. الإدارة عاونتها برشا. سي يوسف معناتها كان معنا، وحتى منتصر معناتها كان معنا. معناتها on avait fait un très bon boulot معناتها، que ce soit اداره، que ce soit جوارات، وجو في ال groupe كان باهي. و voilà معناتها c'est tout ça qui ont fait qu'on ربحنا البطوله. Je pense qu'on a fait tout le championnat اللي نحن كنا الاولانيين حتى la dernière journée. دخلنا ماتش صعاب avec beaucoup de pression. Voilà معناتها الجوارات معناتها c'est dans les moments comme ça qu'on نشوف ممكن نشوفوا معناتها ال joueur يوري اللي عنده. Voilà، ربحنا البطوله الحمد لله. و l'équipe توا كيفاش تشوفها؟ بعيدة شوية quand même على l'équipe هذيك اللي هز ال championnat. والله نشوف معناتها il y a des jeunes de qualité، ومعناتها توا on a des joueurs un peu plus âgés, plus expérimentés, qui peuvent aider les plus jeunes. Voilà معناتها le football, il y a pas de secret. معناتها لازم تلقى معناتها un groupe homogène, que ce soit avec des plus âgés, avec des plus jeunes، والجو اللي هو qui fait tout. معناتها كان الجو باهي في الاداره، في ال groupe، في l'équipe، معناتها تنجم تعمل des résultats باهيين. L'essentiel قاعدين تخلصوا في وقتكم. اي، معناتها تعرف شنو، ماهيش وقت، ماهيش حكيت حتى فلوس بصراحه. كان جاي وقتها معناتها رئيس يجي معناتها اي joueur، que ce soit معناتها ناطر، que ce soit حتى جوارات الاخرين معناتها اللي شاكين، كان جاي الرئيس معناتها يجي يقول لك يا خويا ما عنديش، يجي نتفاهموا حاجة اللي يساعدك. انا déjà on se serait arrangé, même pas في معناتها اي ما فماش واحد حاب يخرج من ال club من الباب هذا، فهمتني؟ Ça aurait arrangé tout le monde كان يجي يقول لك اخويا on fait comme ça, comme ça, comme ça. اما يجي يقول لك برا امشي مع l'espoir وانت تقعد هكا، معناتها c'est normal اي joueur، اي عابد باش يمشي ينظم اموره هكاو. جمهور ال club كيفاش لقيتو هنا؟ بصراحة لقيته وقفوا معايا برشا وقتها. كيما قلت لك، ماتش قفصه هما اللي هبطوني في ال terrain، خاطر كنت على البنك، ما عنديش معناتها شهر ما كورتش. الجمهور الكل معناتها بدا يعيطوا باسمي وتقول لقى روحه لازم يدخلني، والحمد لله معناتها مشات معايا و ça s'est bien passé. ومن وقتها معناتها الجمهور يحبني برشا وحتى انا نحبهم برشا. و l'ambiance في ال virage تاع ال club؟ لا، معناتها اي joueur يجي لل club يقول لك معناتها الجمهور معناتها حكاية اخرى. Bon، معناتها كيما قلت لك قبل كان فما مشاكل اخرين، اما il y a un sujet sur lequel معناتها il fait l'unanimité، معناتها هو الجمهور نتاع ال club. وكي تعمل هكا comparaison مع public نتاع الانتر وال club؟ والله كيما قلت لك وقلتها برشا مرات، معناتها الحب نتاع الجمعية ما لقيتوش في جمعية اخرى. في ال club معناتها كي ترى معناتها supporter معناتها ويبكي وبرشا حاجات معناتها ما تلقاهمش في الانتر معناتها ولا في اي جمعية في العالم. تلقاه peut-être dans les pays sud-américains ولا ما تلقاهوش معناتها الجو اللي فما معناتها في ال club مع الجمهور ما لقيتوش في dans aucune équipe لبرا. اما يقولوا يعمل برشا pression على اللاعبين. اي معناتها voilà، كيما قلت لك من بعد خويا فما برشا جوارات معناتها ils ont pas réussi في ال Club Africain على خاطر c'est un club avec beaucoup de pression. اما dans tous les clubs du monde il y a beaucoup de pression. معناتها لازم معناتها les joueurs، c'est pour ça qu'on joue au foot et c'est pour ça que les joueurs gagnent de l'argent اكثر من العباد، معناتها c'est pour la pression. مازلت تطمح l'équipe nationale؟ إيه، معناتها équipe nationale تو فما groupe معناتها قاعدين ياخذوا، ils sont en train de bien travailler. نبيل معلول بصراحة عامل خدمة باهيه، il s'est qualifié en Coupe du Monde وقت فما حتى il y avait personne qui les attendait معناتها la qualification Coupe du Monde، هو il a réussi à se qualifier en Coupe du Monde. و voilà، معناتها انت quand tu joues bien dans ton équipe كان تجي جات الفرصة الحمد لله، sinon معناتها ماهيش حكايه. quand même تحب تمشي للمونديال معناتها؟ bien sûr، معناتها شكون ما يحبش يمشي للمونديال؟ معناتها فماش joueur. اما كيما قلت لك الخدمة تجيب، و si ça se passe bien avec ton équipe، si معناتها si tu montres des belles choses avec ton équipe، ومن بعد c'est les choses viennent toutes seules ان شاء الله. انت حاطه but قدامك ولا كان جات جات، ما جاتش ما؟ انا حاطه but déjà معناتها les résultats avec le Club Africain بصراحه. ومن بعد كان si t'as les résultats avec le Club Africain، t'arrives à faire de belles choses avec le Club Africain، معناتها l'équipe nationale تجي وحدها ان شاء الله. باش نكمل لك مع quiz صغيرة تيجان، يعطيني من لاعب تونسي يعجبك تشوفوا احسن من لاعب تونسي. تونسي؟ تونسي، حاتم طرابلسي. مازال يلعب توا؟ مازال يلعب توا، يوسف مساكني. لاعب في الافريقي يعجبك؟ في الافريقيا؟ Dans toute l'Afrique؟ في ال club. في ال club؟ بصراحة الكل عجبوني، صابر، زهير، الكل عجبوني. احسن مدرب تونسي؟ مدرب تونسي؟ تونسي؟ تونسي. منتصر الوحيشي. ما تبينش عنده انت منتصر الوحيشي؟ ما تريش عنده، ما نعرف اللي هو عنده بصراحة مع تفكير برشا، حتى كان كي كان directeur sportif معناتها il connaît très très bien le football، il me donnait beaucoup de conseils وقتها كي كنت في ال club، donc vraiment معناتها j'ai appris beaucoup de choses avec lui. كانوا en concurrence مع مارشون باش يشد ال club هو كان قبل. هذيك امور ادارية معناتها ما نعرفش. احسن مدرب تدربت عنده انت؟ في العالم معناتها مانشيني. مانشيني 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 مانشيني. يفرق على المدربين الاخرين؟ Bien sûr، معناتها si tu vois vraiment les grands entraîneurs معناتها il parle pas beaucoup، معناتها réunion d'avant match معناتها ما يحكيش برشا. وقتها حتى عندي حتى روجي لومير في l'équipe nationale اللي هو vraiment معناتها j'étais très très proche de lui، روجي لومير. Vraiment مانشيني وروجي لومير عندي انا c'est les deux entraîneurs qui m'ont appris le plus de choses. اعطيني اللاعب من ال championnat تحبه يجي معاك يلعب في ال club. ايه، معناتها في ال championnat كيفاه؟ في ال championnat نتاع تونس ما نعرفش انا كيف باش نقول لك انا. فماش حتى ملاعب تشوفوا تحبوا تقولوا هذايا ملاعب باهي نحبوا يجي يكور في ال club يعاوننا؟ ياسين مرياح بصراحة يعجبني برشا كيما défenseur، حتى كيما mentalité، معناتها c'est un professionnel وخدام برشا. ياسين مرياح برجولية يعجبني برشا. ملاعب تونسي تشوفه قادر ينجح كي يخرج l'Europe؟ ياسين مرياح عندي انا كيما قلت لك.